وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
ما ودعك ربك وما قلى والضحى صدق